عبد الحق بن شيخة يجتمع مع مدان ودودان ويطالب بالتعاقد مع لاعب آخر. عقد مدرب شبيبة القبائل عبد الحق بن شيخة في الساعات الماضية اجتماع عمل مع كل من المدير الرياضي حكيم مدان وكذا المناجير العام كريم دودان، أين كان الموعد من أجل التحدث عن كل الأمور التي تخص فريق شبيبة القبائل والقيام بتقييم عملية الانتدابات والتحضيرات الصيفية لحد الآن. هذا وقد أكدت بعض المصادر أن المدرب عبد الحق بن شيخة طالب بضرورة التعاقد مع متوسط ميدان إضافي. هذا وستكون الصفقة الأخيرة بالنسبة لإدارة شبيبة القبائل، وذلك طبعا بعد ترسيم التعاقد مع ظهير أيسر. ولو أن المدرب عبد الحق بن شيخة وفي خرجته على هامش الاجتماع أخلط كل الأرواح، لا سيما وأن كريم دودان كان ينتظر من وراء اللقاء تلقي الضوء الأخضر لضبط التعداد النهائي للفريق.